كلها بتساله انا دلوقتي البرد خف، هو الكحه دي ملازماني ليه؟ هو ليه انا لسه برضو تعبان؟ طب ما انا خلاص انا خدت كل الادويه وعملت اللي عليا، اللي انا اعرف ان هو عليا. الناس بقى تتعالج من الحاجات دي ازاي؟ باستخدام كولوسيس. السؤال بتاعك ده سؤال يمكن بيتسأله كل الأطباء، ويمكن بتلاقي المريض برضه بيحاول يمشي في الاستشارة بالذات من عند الدكتور إن هو أنا حاسس إن أنا ما خفتش، أو حاسس إن أنا، مع إن ممكن جميع الأعراض اللي كانت موجودة أو معظمها بدأ يروح. اوكي. خلي بالك لابد إن احنا نعرف الفترة اللي احنا بنتعالج فيها، يعني في فترة صيفية وفي فترة شتوية. اوكي. دايما الفترة الصيفية تختلف عن الفترة الشتوية. إزاي؟ بنشبه الموضوع ده إزاي؟ احنا مبدئيا كده المنطقه بتاعه الجهاز التنفسي سواء كان علوي او سفلي، احنا بنشتكي ان الافرازات مستمره، مخاط مستمر. أوكي. اذا كان سيلان في الانف او اذا كانت كحه مستمره وفي معانا مخاط بيخرج او خلافه. ولكن لو جينا شبهنا القصه، هي عباره عن الجو اخباره ايه؟ يعني هل الجو جاف ولا رطب؟ طبعا في الشتاء بيبقى الجو رطب جدا، فبالتالي نسبه حتى تبخر السوائل عندنا بتبقى ضعيفه، او التخلص منها بتبقى اقل. سرعتها التخلص منها بتبقى اقل من منطقه وقت الصيف. ليه؟ احنا لو عندنا جاكيت زي ده بالظبط كده، الجاكيت ده مبلول، فبالتالي انا هنشره تمام. عشان خاطر يجف معايا. فانا في الصيف بضطر ان انا ممكن اخد ساعتين ثلاثه وابدا اشيل الجاكيت بتاعي، بيبدا يبقى ناشف معانا. لكن في الشتاء بقعد يومين ثلاثه، ومع ذلك برضو بنسميها بالبلد كده بيبقى مندي. طيب ايه الفرق في القصه اللي زي دي؟ دلوقتي مبدئيا احنا لابد ان نبقى عارفين ان انا لما باجي اخرج، او بمعنى صح اخد هواء ساقع او بارد في منطقه الانف والكلام ده كله، كل ده بيخلي المسلز عندنا او الخلايا اللي بتفرز المخاط مستحثه بصفه دايمه انها تقعد تفرز بصفه مستمره. ليه؟ لان انا عرضتها لجو بارد اثناء الزجاج. عشان كده دايما بننصح بالذات في الاطفال اللي احنا نقدر نسيطر عليهم، يا جماعه على قد ما نقدر حاول ان انت ما تخرجش. حاول ان انت بمعنى صح الشمس بدات تغيب، لا ما تخرجش بطفلك. ليه؟ عشان خاطر ما يبداش يشم هواء ساقع. يقول لك ده انا بحطه في الدفايه بتاعته، بحطه في دفيه، بحطه في العربيه. يا سيدي اوريدي انت دخلته في العربيه، بس بتخرج من البيت للعربيه. درجه الحراره طبعا الوقت ده هو اوريدي بياخد درجه حراره قليله جدا. فبالتالي بتعاني ان في سيلان مستمر. طيب ايه المكمل الغذائي؟ ما احنا في الفتره اللي زي دي بيبقى الطفل ممكن يحصل له انتكاسه بمنتهى السهوله. اوكي. طبعا بيجي عشان جهاز المناعه. عشان جهاز المناعه، وعشان اوريدي عندي بريسبوزنج فاكتور، عندي عامل مساعد، الا وهو ان الممرات الهوائيه بتاعتي اوريدي فيها مخاط. طب يعملوا ايه بقى؟ فبالتالي ان ممكن ينمو عليها بكتيريا، تبقى اصابه ممكن مختلفه تماما عن الاصابه الاولانيه، ولكن تحمل ارتفاع درجه الحراره، يعيد الكره من تاني. طب ده علشان ان هي خرجت بالطفل بس؟ ده هي عشان خاطر احنا بنقول خروج الطفل نفسه ممكن يسبب ذلك. واخد بالك؟ ده بيبقى عامل مساعد، هي مش عامل واحد بس فقط ممكن يأثر معاه. ممكن يكون شخص تاني أثناء خروج الطفل أو تعرضه لأشخاص آخرين، هو ممكن في شخص يكون حامل مرض معين أو بكتيريا معينة تبدأ تنتقله بمنتهى السهولة، لأن الممرات عنده الهوائية بتبقى في حالة انسداد، ممكن تبقى مش بمعنى صح كلير، يعني بمرور وخروج الهواء بصفه واضحه، لدرجه ان الطفل نفسه بيقول لك انا مش عارف اخد نفسي. او اثناء الرضاعه ممكن لو كان طفل رضيع يضطر ان هو بياخد نفسه من الفم، فما يضطرش يعرف يرضع. فحاجات كتيره جدا بالنسبه لنا. طبعا بنتكلم على كبار السن والاطفال، الاثنين مع بعض يتساووا، الاكثر عرضه. طبعا. ولكن هل في ممكن، انا مش هقدر امشي على مضاد حيوي على طول. وبرضه في حاجات انا الدكتور ممشينا عليها، ماست سيل ستابلايزر، حاجات زي المونتيليكاست او خلافه. ممكن اقدر امشي عليها عشان تحجم النقطه دي. حاجات انتي هيستامينيك، حاجات مضاده للكحه مثلا معانا وبتقللها، او برودكتيف كاف تطلع البلغم من عندي. الكلام ده كله اوكي، ده لازم تكون ماشي عليه وبتمشي عليه الفترات بعد كده لحين زوال الاثر. احنا بنتكلم من اول الرضاعه؟ من اول الرضاعه طبعا. ازاي؟ طب